السلام عليكم. اليوم عندي رسالة كنوجهها لديك صوفيا باليماني. كنصحك، انتي ما انتي مرا، ما انتي حتى شي حاجة. احتراماتي للجزائريين اللي هما كيعرفوا بحق الاسلام. انتيا كطبلي، وفاش تطبلي كطبلي في البانيو ديال الفلوس ديال التبون ديالكم، فيه تطبلي انتيا. ما عرفناكش انتي شكون انتي بالضبط. نوبه انتي دايرة العبايات الاخوان، نوبه دايرة سروال وكاسكيط وتيشورطه وتسرحه. هانتي تابعه بصمة، هانتي في قطر، هانتي في فرنسا. ما فهمناش الجنسية ديالك شكون انتيا. وانا تنقول لك اللي غادي تعيري المغاربة وتسبي المغاربة، انتي مجرد بغيه ديال الزنقة وتبتي شخصيتك. انتي حاشا ولا تكوني امراة. واحترامتي للمراة الجزائرية الحرة المربيه اللي جالسة في دارها، ماشي شاده سروال وسبرديله وتابعه اي واحد نيشات عليه. انتي مجرد باغية، هذه حاجة معروفة. ونصيحة انا تنقول لك اللي تطولي على سيادك وتسبي المغربيات وتقولي المغربيات باغيات ولاقيطات، يا كبيرة اللاقيطات. انتي تابعه باك لفرنسا، انتي عندك باك فرنسا، و100% انتي مسيحية بحال هداك التبون ديالكم اللي في ديك الدولة. عطيني وبرهني ليا وخرجي ب live وبيني ليا تبون كيصلي مع المسلمين في الجامع. ما يقدرش مسيحي ما تيدخلش الجامع، وراه بحالك بحالو. تنتي راه باك فرنسي وامك جزائرية، نص بالنص. وتهضري على الشهداء، انت كتعرفي الشهداء بعدا؟ عندك انت شي معلومات على الشهداء؟ كتعرفي انت الشهداء دايرة بقيمة الشهداء؟ انت يلاه دايرة سروال وسبرديله، حمقك بصمة. مني ما حكمتيش بصمة مشيتي لفرنسا تابعه ماكرون وطبقته. سمعتي مصحة الكابا الحسرافه، كطبلي في الفلوس وتبيعي بلادك. اي نوبه تبون زوين، نوبه تبون بزناز، نوبه تبون سكيري، نوبه تبون شمكار، وانتي كتلحني. منين يصيفطك الفلوس بزايد كدوري للمغرب وتدوري للمغاربة والمروك. المروك هما اللي غادي يفرغوا لك المصارن ديالك، المروك هما اللي غادي يخرجوا لك من الجنب. ودائما غتقولوا عياشه عياشه، افتخروا بها، وجميع المغاربة كيفتخروا بعياشه. دائما حنا عياشه، عاش الملك. المهم كنعرفوا مع من كنتعاملوا، حنا كنتعاملوا مع ملك، نتوما كتعاملوا مع شمكار، كتعاملوا مع سكيري، كتعاملوا مع مرتزق، مع واحد من العصابة ديال البوليزاريو. ما عندكم حتى شي اساس، ما عندكم حتى شي شخصية، ما عندكم حتى شي قيمة. ودخلي سوق راسك، من الاحسن دخلي سوق راسك، حيت الا باقا سبيتي المراة المغربية غادي نجبد لك المصارن ديالك، انا نوريك حياتك، نوريك شخصيتك. لا انتي ولا داك بوني في داك الهيدوره، داك الشيطه ديال الامارات. اما المغربيات بزاف عليك، سيادك ولا لياتك. وكاينين الجزائريين ولاد بلادك اللي هما عارفين الحقيقة وكيحترموا المغرب، واحتراماتي ليهم وتنقدرهم. كي جزائريات كي جزائريين، رجال ونساء. كاينين العيالات الحرات والرجال الحرين، واحتراماتي للجزائريين الاحرار، ماشي بحال كنتي المجلوقيه بصحة الكبه. وبقاي تسدي فمك على سيادك. هذاك الملك اللي انت كتبقاي. تماداي عليه ما يديركش حتى خدامه عنده في القصر. يا المسخه، خدامه غتكون لالاك ما توصليلاش حتى الصباط ديالها، هذا كاين الخدامة ديالو. وكنتمنى هاد الرسالة توصلك.